كتاب الجنار مصر جاني لقى مصراتي جاني لقى مصراتي لقى إثيوبياتي وإذا هون جري جاني أربعة أنهار لقى فريت تخرج من أصلها هندي سنجلا قيا أجاني القرى سنجلا قيا تجاني ناراني باطناني لأن لما باطناني أخذت دا إجاني ملت جاني وناراني زائراني لكن لما مو زائراني الدنيا ملت رجاني فقلت ماذا يا جبريل مالي لقنه يا جبريل جنانين قال نجي أما الباطناني أمولين لما دخلتو تالدوني ناراني في الجنة لقى لما جنة خيفة وشدقو تانا من دقي جيو وأما الزائراني أمولين لما ملتو تالدون جيني النيل والفرات فالنيل جناني لقى أباي جيني نهر مصر جان إنني نهر إثيوبيا دقاهي لقى غين جيو أيانا مالي هو بلدن كتاب الجنار مصر جاني لقى مصراتي جاني لقى مصراتي لقى إثيوبياتي تول النيل والفرات فالنيل أباي كو ينهون أسمع ملك تبوري فالنيل أباي والفرات خونس خفراتي نار بغداد لقى بغدادي إراكيس سني جيو ثم رفع للبيت إيقنا رفع لي جنان نفل فورا مجيل البيت القرآن سجلا يا أجيلات أباي ها تولي ثم رفع للبيت المعمور بيت المامور نفل ملته فإذا هو يدخله خنون سين جدوبا كل يوم كل يوم جنا وياهم داو جن 70,000 ملك ملائكة كم تربات من سين جن ثم أوتيت إيغناني كنمي جن بإناء من قبر واهلكا فرشو تاتي برشقو فرشو داني كنمي جيو وإناء من لبن أما برشقو آنن الراتات ني كنمي جيب آنن الراتي جيب فرشو راتي جيو وإناء من أصل جيب مزدي مراتي ني كنمي فأخذت اللبن آنن كيسا فردتين فقال فتركتهما جرى لما فرادي سجين فقال الجيج هي الفطرة أنكم فطرة الله التي فطر الناس عليها إسلام ما ربين الرنما أومسني أنني يخرج من بين دم وفرس لبنا خالصا سائغا للشاربين إسلام ما لا قلوبيس تنكمني تكسيراس تنكمني مئوتو مذهب السنة الجماعة رجرتو تناتو أكسي كنو آنني يبولال التي أنت عليها وأمتك تن أترجرتو وأمتك ومن خير رجب